اي سيدنا حبيبي، أبو نريد عراق. موقف نريد نضحك ضايجين. ابو عراق، هاي الايام تعرف ماكو فواتح. قمنا بيش ما كان نطلع. خابرني واحد قال لي: سيد، اريدك انت والناعي والجهاز والسياره وكلها عليك ب 75. قلت له: حتى 75 انت مشيك السوق، يعني 75 إلنا، شطه للناعي، شطه لي. زين، احنا قلنا هذا لا افلس من عده، ما عندي يعني لا شغل لا هذا، وين اروح؟ اي، حاولت ما اقتنع، قلت له: حجي، سويها 100 وحتى البكي علينا. ايام كنت يعني عندي فاتحة بسوق العورة بالمدينه، فقريت وكملت، طلعت من نهاية الشادر جانب الفاتحه، قال لي: سيد، لم الهربه ونمر لك. قلت له: حج، جانب الكراسي. حبيبي. حبيب قلبي ابو خذ عراق. موقف. يعني موقف من المواقف، يوم من الايام عقد زواج بالمدينه، قال له: سيد، تدخل جوا بالبيت بالغرفة تعقد. دخلت بالغرفه، لقيت غرفة صغيره، نسوان قاعدات واكو بوفيه. انا انتجيت على البوفيه، البوفيه فوقها نضده، بس النضده مو مثل هسه مال المثقفات الديباجه وكذا هذا، لا، السياييد البرم الاولي. اي، اني عبال العقاده طاحت، تبربدت علي النضده، بس انا الكويت كوي، صدري صار على الكوي، اريد هو ماكو، اريد حايوز ماكو. اي، بعد ايست ولا من رحمه الله ياس، يعني بدت بعد لا قدرت اخلص روحي لا ابد. قلت سبحان الله، بيني ما بين نفسي اسولف، قلت واحد شهيد سبايكر، واحد شهيد الانتفاضة، زين انا من يحطون صورتي بالجزرة شو يكتبون علي؟ لا والله يعني.